ازاي تعمل فطار صحي في رمضان؟ الفطار الصحي مش معناه اكل ممل، بالعكس ممكن يكون لذيذ ومشبع من غير ما يزود وزنك او يحسسك بالخمول بعده. المهم انك تعرف ازاي تظبط مكوناته. واحد، ابدأ بحاجات خفيفة ومفيدة. تمرات مع كوباية مية او لبن. التمر هيديك طاقة سريعة من غير ما يزود السكر في دمك فجأة. شوربة دافية، عدس، لسان عصفور، شوربة خضار، دي بتجهز معدتك للاكل وبتحسسك بالشبع اسرع. سلطة خضار متكاملة، طماطم، خيار، فلفل، خس، جرجير، مليانة ألياف بتساعد على الهضم. اتنين، الطبق الرئيسي لازم يكون متوازن، لازم يحتوي على بروتين صحي زي الفراخ المشوية أو لحمة مشوية أو سمك أو حتى فول مع زيت زيتون. خلاص. نشويات معقولة، يعني أرز بني، بطاطا، خبز بلدي أو كينوا بس بكميات صغيرة. لازم دهون صحية زي زيت الزيتون ومكسرات أو زبادي يوناني. يا ريت نتجنب السمبوسة والبطاطس المحمرة والصوصات الدسمة والأكل اللي فيه سكر كتير، نحاول نبعد عن كل ده. ثلاثة، اشرب صح. يا ريت نشرب من 2 ل 3 لتر ميه بين الفطار والسحور عشان تمنع الجفاف. بدل العصاير السكريه. يا ريت نجرب عصير فريش بدون سكر زي الليمون بالنعناع او كركديه بدون سكر. يا ريت نقلل القهوه والشاي عشان ما تحسش بالعطش طول اليوم. أربعة، الحلو يكون بحساب. لو نفسك في حاجه مسكره كل فاكهه طبيعيه بدل الحلويات الشرقيه. لو لازم بقى تاكل كنافه او قطايف خليك في قطعه صغيره مرتين في الاسبوع. جرب تعمل حلويات بطريقه صحيه زي قطايف مشويه بدل المقليه او مهلبيه بالشوفان والعسل. خمسة، بعد الفطار اتحرك، ما تقعدش قدام التلفزيون بعد الفطار، خد لفة مشي 15 ل 30 دقيقة. استغل التراويح كفرصة للحركة بدل ما تروح بالعربية وتدخل تاني تقعد. ستة، وجبة خفيفة بين الفطار والسحور. لو جعت بعد الفطار بدل ما تهجم على الاكل خد حفنه مكسرات او زبادي بالفواكه. ممكن تاكل بيضه مسلوقه او جبنه قريش بزيت الزيتون لو حاسس انك جعان بجد. لو مشيت على الخطوات دي هتلاقي نفسك بتحس بخفه ونشاط، ووزنك مش هيزيد في رمضان، بالعكس ممكن تلاقي نفسك بتخس مع الوقت. لو عجبك المحتوى اعمل لي لايك وشير واشترك على قناتي في اليوتيوب واعمل لي فولو على التيك توك عشان يوصلك كل جديد، ويومكم جميل.